وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأغلال يومئذ بعضهم بعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون وما لكم ألا تحكموا فقد فصل لكم ما حرم عليكم إليه فإن تبتغوا ليؤمنون بأموالهم إن ربك هو أعلم بالمعتدين قدر الله وباطلا إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يكسبون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق فإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا أخطفت بأي يوم أجلت يوم الفصل
وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم وقال للقوم شديد العقاب قول لا إله إلا إليه المصير ما كانوا به آيات إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعد وجاءوا